قلت لكم فيه غير الهضره. في الاخر وقفنا قال لنا ناخذ لكم les cadeaux. كنت عيني في شي وحده، بغيت عيني في وحده، وكنبغي نبان زعما قدام راني كريم وعندي فلوس كاع تيتيز. المهم دابا شوفوا راه حنا كناخذوا دابا يا les انا في produits. هاد اللحظة كنحس براسي ابو سنعود. Ah bon؟ اه. ولكن آه. أوه. هذاك سميتو بملحه وانا سميتي بوشكلاط. ها انتم البنات، ها مرحبا بكم في ال restaurant ديالي. هذا ال restaurant عيان، انت كون بغيتي دير احسن منها. بس كنت انا باغي نبان بانه فتحت restaurant جديد. اليوم عندي الافتتاح، ها انتم في عيد ميلادي. صافي بركه. بركه، it's okay. يلا كولوا هاني كولوا. اول حاجة نعاود لكم قصتي مع l'anglais، كيفاش تما ما عنديش معاها وما كان. المهم كنت كنقرا في ال quatrième année وكانت عندنا واحد الاستاذة شريرة بزاف، زعما نقدر نقول هادشي عادي، même الناس اللي قراو معايا زعما في ال quatrième année، حتى انا قريت public و normalement كتبدا تقرا l'anglais حتى ال quatrième année. المهم كانت vraiment معدية علينا وما كانتش كتعامل معنا زوين نهائيا. كنا كندخلوا عندها ما كانتش كتقرينا ما والو. donc من تما صافي باش عرفوا زعما الاساتذة اللي كتفرجوا فيه وداكشي، راه الا حببتي الطفل، حيت حنا كنا مازال اطفال، الا حببتي في ديك la matière راه غادي تاخذ واحد الاجر مع الله سبحانه وتعالى وغتعاونوا بزاف من هنا للقدام، فهمتوني؟ غيولي فهمتوا. المهم انا دابا الاستاذة كون كانت مزيانه وقراتنا l'anglais كون راه دابا انا كندير les cours وهذا، ولكن انا ما عنديش ما تدخلش هي راسي حيت ما كنبغيش ندخلها، حيت خديت لها une image خايبه. داكشي علاش انا غلطت قبيلة في السمية ديال ال restaurant، بقيتو مطلعين عليا. ماشي مشكل، الدنيا هانيه، انا ما كنعرفش l'anglais.